أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها أو كالذي مر على قرية وهي قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام قال إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال قال لا ولكن ليطمئن قلبي وإذ قال إبراهيم رب وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن قال لكم أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل